السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحشتوني طبعا جدا لأني بقالي فترة كبيرة مش بنزل فيديوهات ولا حاجة. معلش سامحوني، كان عندي ظروف صحية. النهاردة راجعة ومعايا أحلى طاجن فطير أو رقاق بلحمة البط. بسم الله ما شاء الله، طعم وريحة ما فيش بعد كده. الطاجن ده مكون من لحمة البط في النص الحشوة زي صينية الرقاق باللحمة المفرومة، بس النهاردة هنعمله بلحمة البط. عندي بطاية كبيرة بسم الله ما شاء الله، خدت الصدر بتاعها وفرمته زي ما انتم شايفين، وحضرت البصل وجهزته، وجهزت قرنين فلفل والرقاق معايا والشوربة. يلا ننزل بقى بالبصل الأول، وبعد كده هحط عليها صدر البطة اللي أنا فرمته في الكبة من غير دهن، طبعا شلت الجلدة بتاعته. نفس طريقة الفطير باللحمة المفرومة، بس أنا النهاردة بدل ما هعمل لحمة هعملها من لحمة البط. هعمل صدر بطاية بسم الله ما شاء الله. مش هحط لها ولا طماطم ولا عصير ولا صلصة ولا أي حاجة، أنا هحط لها بس حبة شوربة وجرنين فلفل حار. لو عايزة تستغني عن الفلفل الحار براحتك، لو عايزة تحطي بداله فلفل بيكونش سخن براحتك. انا حطيت جرنين فلفل كده، وبعد كده حطيت شوية شوربة. طبعا الشوربة دي بتخليه طعمه في حتة تانية خالص. ادي الشوربة اللي هو المرقة بتاعتنا بتاعت البط اللي انا بغليها كده على الناحية التانية. حطيت شوية شوربة كده، وبعد كده انا عايزة اخلي فيه حبة شوربة عشان الشوربة دي هتنزل على الفطير لما ارص في الطاجن ده، الطاجن الحلو بتاعنا. وغرفت شوية مرقة من المرقة بتاعت البط، ما تكونش يعني سخنة قوي. حطيت لها معلقه سمنه كده عشان تسيح فيها، ولو انت مش عايزه تستغني عن السمنه البلدي براحتك، بس السمنه البلدي بتديها طعم في حته تاني. يا دوب كده بحط حته من الفطيره او قطعه من الفطيره، واجي احط عليها معلقه من المرقه. يا دوب، مش بكتر كتير، بس برص النص الطاجن برصه فطير. ده اللي هو الفطير او الرقاق بتاعنا احنا الصعيده. تمام، برص نص الطاجن كده يا دوب كده بلة خفيفة من الشوربة وعليها قطعة رقاق، وهكذا لحد ما أكمل نص الطاجن، وبعد كده بحط عليه اللحمة اللي أنا حمرتها وشوحتها. عادي كده منظرها وطعمها وريحتها. وحتى بواجي الشوربة اللي فيها أنا بخليها تنزل على الفطير من تحت عشان تديله طعم حلو، بيتشبع كده من بعضيه. تمام، وبكمل باقي الطاجن من الرقاق اللي عندي بمعلقة شوربة صغيرة. عايزة اقول لكم ان ده طعمه جميل جدا. لو انت يعني عايزة تعملي الرقاق ده باللحمة المفرومة ماشي، لو عايزة تعمليه بالبط بيبقى طعمه حتة تانية خالص. ممكن تعملي صينية الرقاق دي او تبلي الفطير ده بيتبل بالشوربة. احنا عندنا بقى في الصعيد بنحمر بصلة ونحط عليها شوية مرقة ونحط عليها شوية شوربة ونبل الفطير كده. أنا كده خلصت الطاجن بتاعي ورشت له شوية جبنة موتزاريلا على الوش من فوق، وهدخله الفرن. وادي بقى النتيجة بتاعته بالمنظر ده. بسم الله ما شاء الله، ألف هنا وشفا.